Bonjour, bonsoir. Yal hana Tchad, akhukum Mayedine, nous saluons comme Paris France. Indileku message vidéo important. Ana lema ligada khaliya partager يوصف الأخوة الآخر. Dibi Shotan. Président utilise Dibi. Malama beshaf hana Tchad. Malama bel éducation wala bel santé wala bel développement hana République du Tchad. هو عند سيستم هنا مرسنال انترناسيونال جايسي. اليوم سمينا في تشاد ده دبي اتفق مع الشركات جران انتربريز هنا اوكسيدنتال دول وهم ديباسي دي مليار في دي بروبليم عشان دبي يدي سفوق يال تشاد ويدفو قدام. Après le problème, هنا النور ده كالكتنا كي لقينا ديبي اتفق مع فرنسا وخليفة حفتر يمشوا في الليبي بلاسكي الليبي ده عند دي وبيا 3 gouvernement بنغازي كل شيء صبحة كل شيء طرابلس كل شيء يدوروا حكومة أنا فرنسا معنا سنة الجران انتربريز اوكسيدنتال دول يدوروا يخطوا خليفة حفتر بريزدا هنا الليبي كيف يخطوا يدوروا يتليزي ارمي ناسيونال تشاديان مع العسكر هنا خليفة حفتر ده يمشي يداوسوا في الصبحة وفي طرابلس بلاسكي خليفة حفتر ده جاي برا في خشمبار هنا البحر الابيض المتوسط في باطوة كبير بنغاز كل ما عنده وصفحة وفي صفحة دابا عندها وفي طرابلس كابيتال هنا الليبي ما عنده شيء. اتفقوا وبيو جروس انتول الديبي بدل شوز وايدا كوتي هنا النور هنا كل بوجودي ما مشكلة يمولغا الشعب كان يقتل كان يدبر كل يمولغا يسلم على جرام انتربريز هنا اوكسيدنتال دول مع الانتربريز هنا الشينوا عشان يشيلوا دهب مكان دهب فين. الثاني ده يساعد حفتر يمشي يدوس في ليبيا يندسوا في كابيتال هنا ليبيا طرابلس ويمتني خليفة حفتر بريزيدنت هنا ليبي بلاسكي فرنسي والناس الآخرين دول يشربوا بترول هنا ليبيا. ده البروبليم التنين الجراف ديبي هسي شارع ديسيسيون في النور عشان ده أني هنا نسوي افرتسيما للسيتوية أهلنا تشادين قاعدين في النور خليه ليكله يندسوا على داخلين ديبي ما لما يال دوغاك ما لما بهايم ما لما شيء طا افيو الفرنسي ينتدى يضربوا فوق اي شيء القدرة الله تعالى يقول يتليزي في شعب انا شعب يديز ديبي دو تورنما de bien public ما تم مال بلاس ما تم مال جيسيون ما تم مال غوفرنانس ما تم كتلا سكتر هنا إديكاسيون ما تم كتلا سكتر هنا سانتيه ما تم يقول كتلا شعب انا شعب شايباني مرة بين باندي كل شهر دلاري هنا كارتيج ياتو اوتيل بالميري بين باندي لقى اخذا شوطانا مرة واحد دسا فلوس كروا في جروب هنا ميلفاتل في جروب هنا دانفارا في جروب هنا سرلاجين هندا ادم يونسيمي هارون كابادي زيمبادا جيراسيم توغانا جروبما هنا ما في هنا ميلفاتر لو مفرازة وشورتونا ما يعرف شيء قولوا سيرجع ودا كندا كل ما تمام الودا بولغ في بلادي فيسكو كل ما تمام هسي ده في هنا نور هنا سي ده فرنسا على ديسيسيون بلاسكي في سنتر افريك ريس البيي دانجيري البيسان ده جاي ده في سنتر افريك فرنسا موروكو من سنتر افريك يقدروا يقبلوا كيف ما يعرفوا شالو بريزدا هنا انتي بلاكان بوزيزين بريزدا هنا انتي بلاكان الكتالة تشادين هسي قاعد في انجيمينا داخل بوزيزين قاعد في انجيمينا داخل الكتالة تشادين في بانجي بوزيزين فرنسا انت اوردر لي دي بي ينتي اسكر يمشي يدس بونور يداوس يخطو بريزدا هنا سنتر افريك ودو كل يداوس باسكر هنا تشاد
اول كله انينا تشادين داوسنا ودينا انا كل من الناس داوسوا ودوا بوزيشن خطه بريزيدنت في سنتر افريقيا اول جاي ما انا داخل في كاه انا هنا انا نعرف عديل ديلينكا سكري ودنا خطنا بريزيدنت مش انينا ريبيل سنتر افريقيا مي انينا تشادين ميم سيستم الاليه الاول دي بي سوا ناس كله جايسين واليموت ياتم اليموت اخوك انت واخوي انا وتشادين اخوانا الاخرين الايال دابو دي بي كتلا سكتر هنا اديوكاسيون عشان ما يقولوا ده شارم ده سام عسكر يمشي يموتوا ويقولوا يصبوا في بوشا ما هند دول ما خذوا دول الدود قال يشكوا في بك انا عزمات لهم ما عندهم ناس ما عندهم افنير ما يعرفوا شيء ناس يقولوا ناس يلقوا كل دوكو الشعب هنا شاب سووا سانسيفيليزاسيون اخوانكم العسكر ده باي قدره فهموهم شغل جاي يسووا ده غلط انت سنتر افريق كتولوا قريب 30,000 بيرسون après هم مرة ده بيجي بروبلم بين الاسلام مع كريستيان وده كله فابريكاسيون هنا دي بي ما بوزيشن وكل بروبلم هنا طمع هنا ذهب ولا هم ولا اسلام ولا كريستيان هم ناس ساكت بس ناس سا ريليجيون من لخبطونا ده يشيلوا دياما هسي روشي ده سيدينا فوق شاف هنا تشات في السيت هجينا ناس هنا السيت كله شيلوا فيديو هنا ده وبارتاجان بيناتكم. Pas de problème entre l'éleveur et le cultivateur et pas de problème entre les musulmans et les chrétiens. On a frères, on a même sang. On a même sang, on est ensemble. Je suis sudiste. Un homme de sonner d'un gars. Fi à tout. Fi Djichada. Anas al-Morogoli, Nas al-Si. Anna, je suis sudiste. Yahwana, on a au pays laïque. Taga islam, c'est ton problème. Taga chrétien, c'est ton problème. Matisali, c'est ton problème. Tamshi mosquée, c'est ton problème. Tamshi anjapama, tamshi, c'est ton problème. Nous devons le nation pour santé, manger, éducation. C'est l'essentiel important dans notre vie et notre programme. Lisa Akhwani, Dibi Guna Shotan, ou Afamul vidéo Adil, ou partager, ou Kolum Akhwanko, Dibi da Gaidi c'est un fit dam. Il dit c'est un fit bahar, Hanada Michel Sharide, Kule Kayigi Dambas. Hubiga Nadim Hana Ros Kurwa, Balada Mayak de la Wassalamu alaikum Mahdi Mohamed Babouri, Paris France.